أيا مركز النور فيك الإخاء، وفيك المحبة فيك النقاء. أيا مركز النور فيك الإخاء، وفيك المحبة فيك النقاء. नूरुल हसन मौलवी वाली नूरुल हसन साहब सरकार वही को कि हुजूर द्वारा तशरीफ लाए और इस जलसे का आगाज होगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت. سبحان الله. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك. في كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كلا وإن عليكم لحافظين. الله كراما كاتبين
يعلمون ما تفعلون يصلونها يوم الدين وما هم عنها يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله لا بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم بسم الله الرحمن
मोहतरम हज़रात, अभी आप कुरान की तिलावत से महसूस हो रहे थे। अब इसके बाद